بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير المرسلين النبي محمد الصادق الأمين. إخواني الكرام في مجموعة سلطانة الكناري والحسون، السلام عليكم. تحية تقدير واحترام للأخ والصديق السي عبد اللطيف أدب وجميع الإخوان في الإدارة، وتحية عاطرة لجميع المنخرطين الكرام. إخواني الكرام، سوف نتطرق اليوم إلى أحد الأمراض الخطيرة والخطيرة جدا، والتي تصيب طيورنا، خصوصا الفراخ منها. فهذا المرض لا يبقي ولا يضر. هذا المرض المخيف الذي يخيف مربي الطيور، هذا الشبح الذي إذا ما حل بفراخ فإنه لا يبقيها. هذا المرض هو النقطة السوداء، لو بوين نوار. النقطة السوداء مرض خطير ولا يعرفه إلا من عانى من ناره، ونسأل الله تعالى أن يحفظنا ويحفظكم منه. وسوف نتطرق اليوم لهذا المرض ونرى ما هي طبيعته، وما هي علاماته، وما هو علاجه، وما هي طرق الوقاية منه. أول علامة لهذا المرض وهو الفراخ المزدادة، يكون في بطنها على الجهة اليمنى نقطة سوداء. هذه النقطة السوداء هي الدالة على المرض، وهذا المرض هو ينتقل من الآباء إلى الفراخ. وهذا المرض اكتشف حديثا نسبيا سنة 1995، الأبحاث بيّنت على أن السبب الرئيسي لهذا المرض هو فيروس أو فيروس. هذا الفيروس من نوع سيركوفيروس، وهو فيروس خطير وخطير جدا. وحاول العلماء في الدول الغربية بعدما اكتشفوا سببه، حاولوا أن يعرفوا ما هي الأسباب التي تظهر هذا الفيروس أو تسببه. فاختلفت الآراء، ليست هناك أسباب حقيقية إلى هذا التاريخ. فمرة يرجعونه إلى عدم النظافة، نظافة الغرفة، نظافة الأقفاص، نظافة المكان الذي يوجد به الطائر. وأبحاث أخرى ذهبت إلى أن سببه هو أساسا التغذية السيئة، سواء الحبوب التي يتناولها الطائر تكون فاتت عليها مدة الصلاحية، أو حبوب فاسدة أصلا،
أو حبوب لا تليق بالطائر. وهناك أبحاث أخرى ذهبت إلى أن كثرة مد الطائر بالحبوب الزيتية هي التي تسبب له مرض الكبد، التشحم، وبالتالي يأتي هذا الفيروس ويصيب الكبار. ولكن الكبار هي تكسب مناعة ضدها، هي حاملة للفيروس وتعطيه أو ينتقل إلى الفراخ. وأنتم هكذا ترون إخواني الكرام أن ليس هناك سبب واضح، ولكن أنا في نظري أن كل هذه الأشياء جميعها تساهم في ظهور هذا المرض. فهو الحقيقة أن الأبحاث لا زالت جارية لحد الآن، لا زالت المختبرات تعمل ليل نهار لإيجاد حل أو حلول لهذا المرض وتخليص أو شفاء الطيور منه. ولكن من خلال تجربتنا نرى أن هناك حلولا أخرى تعتمد على أولا النظافة، ثم التغذية السليمة، ثم بعض الحبوب أو بعض الخلطات التي تساعد في الوقاية من هذا المرض. فأول حاجة للوقاية من هذا المرض كما قلت هو المكان الذي يوجد به الطيور، وهذا مهم جدا. المكان يجب أن تدخله الشمس، نعم الشمس، لأن الشمس هي تحارب الكثير من البكتيريا ومن الفطريات ومن الميكروبات. هذا من ناحية أخرى يجب على المكان الذي يوجد به الطيور أن يتوفر على تهوية جيدة تذهب يعني الغازات السامة التي تنبعث من الأقفاص، وهذا مهم جدا. ثم نسبة الرطوبة في المكان، نسبة الرطوبة، وأنا لن أدخل معكم في الأرقام، بل لكي تعرفوا أن الرطوبة جيدة في المكان انظروا إلى الحبوب، أو أعزكم الله إلى براز الطائر. إذا كان هناك مادة خضراء، يعني احنا كنسموها الغمولة، يعني هذيك البراز كيغمل تولي واحد المادة خضراء، هنا نعرف بأن هناك نسبة الرطوبة غير موازية. وكذلك إذا كانت الحبوب تفسد بسرعة كذلك فإن نسبة الرطوبة غير مواتية. باختصار يجب على المكان الذي يوجد فيه الطيور أن يكون نظيفا جدا، ذلك بالتهوية وبالنظافة وبكذلك دخول الشمس. ثم ننتقل إلى التغذية يجب كذلك أن تكون تغذية سليمة. التغذية تساهم في صحة الطائر لا في تدمير صحة الطائر. يجب علينا أن لا نكثر من الحبوب الزيتية. جميع الحبوب الزيتية مثلا النجرة
وغيرها، زريحة القنب مثلا. تلك الحبوب كذلك هي تضر بصحة الكبد. وهنا أول حاجة يجب علينا أن نحافظ عليها لدى الطيور وهو الكبد. الكبد يجب دائما أن يكون بصحة جيدة. ومما يساعد في هذه الصحة الجيدة هناك مادة جد مهمة يجب أن نعطيها للطيور تقريبا 3 المرات في الأسبوع، فهي تساهم في تنظيف الكبد وترقية الطيور من هذه النقطة السوداء. وهذه المادة هي الكركم البلدي. هنا في المغرب كنسموه الخرقوم، في المشرق الكركم. هذا الكركم يجب أن نطحنه جيدا من عند العطار ونعطيه للطيور، وسأريكم الطريقة الآن. كيف نعطي هذا الكركم للطيور؟ نأخذ ملعقة صغيرة من مسحوق الكركم ونضعها في مقدار كوب عصير من الماء، الكوب الذي نعمل فيه العصير ولكن ملوء بالماء، ونضعها تغلي 10 دقائق. ثم لما تبرد نضيفها إلى لتر إلا ربع من الماء، ونسقي بها طيورنا 3 مرات في الأسبوع دائما على طول السنة. فهذا الكركم له منافع لا تعد ولا تحصى، سواء الجهاز الهضمي، الأمعاء، والمهم الذي يهمنا نحن هنا هو الكبد، وهو أحسن وقاية للكبد هو هذا الكركم البلدي. فهو يوجد في جميع الدول العربية، هو الزعفران بالنسبة للدول الآسيوية. الدول الآسيوية تستعمله كثيرا في الطبخ، فهو جد مفيد. وهذه المادة يجب أن نعطيها أعيدها للطيور على مدار السنة، فهي تنظف الكبد وتنظف الجهاز الهضمي كذلك، وتنظف الدورة الدموية وترفع من مناعة الطائر. المهم نبدأ مع طيورنا من مرحلة غيار الريش. مرحلة غيار الريش مهمة ومهمة جدا للطيور، لأن هي التي ترفع مناعة الطيور، وهي التي تعطينا الإنتاج الوفير، وهي التي تحافظ على صحة الطيور، فيجب أن نوليها عناية كبرى. مرحلة غيار الريش التغذية كما قلت لا نكثر من الحبوب الزيتية، نعطي مثلا البريق، الزوان، نعطي البيريلا، نعطي مثلا الشيا، ونكثر من الفواكه خصوصا التفاح. نكثر من الفواكه خصوصا التفاح، فهو جد مفيد لصحة الطائر، لصحة جهازه الهضمي وصحة كبده كذلك، فهو ينظف جسمه من السموم. حتى ولو أعطيناه التفاح يوميا لا مشكل. أنا أعطي التفاح لطيوري يوميا وهي تتمتع ولله الحمد بصحة جيدة أثناء غيار الريش وبعده. من بعد الأهمية التي نعطي لمرحلة غيار الريش تأتي مرحلة الراحة، وهذه مرحلة الراحة هي جد مهمة. يجب أن لا نرهق معدة الطائر. فالإخوان المربون هم يحبون طيورهم، وبالتالي هم يريدون أن يعطوها جميع يعني الحبوب، يعني كيتهلاو فيها، يعني بالتالي احنا كنقولوا كيتهلاو فيها، وهذا خطأ، هذا خطأ فادح. فترة الراحة هي سميت فترة الراحة لأن يجب أن نريح طيورنا من التغذية ومن الشوائب والسموم. ثم
تأتي مرحلة تجهيز. مرحلة تجهيز أنا سنعطيكم هنا سبورة فيها ملخص لما سأقوله. هذه السبورة تعتمد على مواد جد طبيعية. هي تعتمد على خل التفاح طبيعي، تعتمد على الكركم، تعتمد على الليمون الحامض السيترون، تعتمد على الفحم النباتي المنشط، تعتمد كذلك على الطين الأخضر. كل هذه المواد هي تساهم في رفع مناعة الطائر. والطائر الذي يتوفر على مناعة قوية لا تصيبه الأمراض بتاتا، لا نقطة سوداء ولا سالمونيروز ولا غيرها من الأمراض. المناعة ثم المناعة ثم المناعة. وهنا أعلاه ترون إخواني الكرام البرنامج الأسبوعي للتطهير الطبيعي للطيور. هذا هو العلاج وهذه هي الوقاية السليمة. يعني أبدأ معكم، سأحاول شرحه باختصار. السبت، الأحد، الاثنين مثلا دينا الأسبوع بهذه الأيام هناك منقوع خل التفاح مع إكليل الجبل ثم الزعتر ثم الثوم. وهذا المنقوع يجب أن يهيئه المربي تقريبا 40 أو 50 أو 60 يوم قبل إعطائه، يعني من الآن. فيوم الموالي راحة، ثم 3 أيام الكركم كما شرحت من قبل، ثم الأسبوع الثاني يعني السبت، الأحد، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء نعطي الفحم النباتي المنشط، لا غير، لا نعطي فيتامينات ولا نعطي دواء ولا نعطي أي شيء. 5 أيام متوالية، ثم اليومين المتبقين ماء الحلبة، يعني ملعقة صغيرة الحلبة في لتر من الماء. ثم الأسبوع الثالث دائما خل التفاح، إكليل الجبل، زعتر وثوم، ثم راحة، ثم وهذا مهم جدا 3 أيام ليمون حامض يعني السيترون مع عسل مع ثوم، ولكن يهيئ في الصباح قبل إعطائه، لأن الفيتامين سي يعني يتبخر، يجب أن نعطيه في ذلك الصباح. والأسبوع الرابع ماء الطين الأخضر. ماء الطين الأخضر كيف نهيئه؟ نأخذ ملعقة صغيرة من الطين الأخضر، ملعقة صغيرة، ونأخذها ملعقة من خشب لا من معدن، من خشب، ثم نضعها في كوب كبير من الماء، وهذا نهيئه مساء. وفي الصباح نأخذ الماء فقط. أما التسربات التي في الكأس فنرميها. نعطي الطيور مثلا هذاك مقدار ديال كأس عصير، هو لتقريبا 4 أو 5 طيور. وهنا المربي عنده الحرية يهيئ على حسب الطيور ديالو، على حسب طيوره. هذا هو البرنامج. هذا برنامج ديال شهر في 4 أسابيع، ولكن هذا البرنامج يجب أن نعطيه 2 شهر قبل موسم التزاوج، يعني الشهر الأول ثم الشهر التالي، لأن هذا البرنامج هو الذي سينظف جسم الطائر وجهازه الهضمي من جميع السموم ومن جميع الفيروسات ومن جميع الفطريات ومن جميع الميكروبات. فكونوا على يقين، وهذا الشيء مجرب. الطيور التي تتبع هذا النظام لا تصاب، ونسبة الإصابة تكون جد منعدمة، لا تصاب بأي مرض. وهذا ما أكدوه لي إخوان من فلسطين، من غزة ومن سوريا ومن لبنان ومن الأردن
جربوها السنة الماضية وكانت النتائج باهرة. وأكد لي أحد إخوان من غزة أنه كان يربي تقريبا 15 زوجة من الحسون السنة ما قبل الماضية، وكانوا يموتوا، وكانت الفراخ تموت من النقطة السوداء. وعندما اتبع هذا النظام هذه السنة والله له جيت فرحان. قال لي ولا فرخ واحد مات لي هذه السنة ولم أعرف ما هي النقطة السوداء، ولله الحمد. لهذا إخواني الكرام، فاتباع هذا البرنامج هو كفيل بإنقاذ الطيور و عدم إصابتها بالنقطة السوداء. طبعا هذا البرنامج هو يتماشى مع تغذية سليمة. دائما التغذية تكون متوازية، وعدم الإكثار من الحبوب الزيتية، عدم الإكثار من الحبوب الزيتية. والبرنامج كل مولوع كل مربي هو عنده التغذية التي يحب والتي توافق طيوره. لأني هنا لا أدخل في تفاصيل التغذية لأني ستستغرق لي وقتا كثيرا. وهنا أنتقل إلى نقطة مهمة. إذا مثلا المربي لم تتح له الفرصة لكي يطبق هذا البرنامج وأصيبت طيوره بالنقطة السوداء، ماذا سيفعل؟ هل هناك علاج؟ يعني حسب العلم الآن والأبحاث ليس هناك علاج نهائيا. لماذا؟ لأن المسبب الرئيسي هو الفيروس. فيروس نوع سيركوفيروس، والفيروس معروف في الطب هو لا يعالج. الفيروس يجب أن نقي نفسنا منه. بماذا؟ باللقاح. مثلا إذا أخذنا فيروس ديال الزكام فالناس يلقحونها في الخريف حتى لا تصاب بالزكام تلقيح. ولكن هذا فيروس النقطة السوداء لم يجدوا له لحد الآن تلقيح أو لقاح. هي الأبحاث جارية. ومن الأخطاء الشائعة أن الناس تنصح باستعمال المضادات الحيوية، وهذا خطأ. مثلا استعمال تايرون مثلا أو ما شابه، هذا خطأ، لأن المضادات الحيوية هي غير ناجعة وغير فعالة فيما يخص الفيروسات. هي تحارب الميكروبات لا الفيروسات، وهذا خطأ. ولكن إذا هذه الأبحاث التي يقومون بها يعني لم تتوصل الآن إلى العلاج، فهل يجب أن نبقى مكتوفي الأيدي؟ بالطبع لا، لأن الأبحاث هي لا ترتكز على المواد الطبيعية التي نستعمل نحن في تربية الطيور. تجربتنا مع الطيور بيّنت أن يمكن أن نعالج الطيور بالمواد الطبيعية من هذا الوباء. نعم يمكن أن نعالجه بمواد طبيعية محضة 100%. فإذا لا قدر الله أصيبت طيورك أخي المربي بالنقطة السوداء ماذا تفعل؟ ببساطة تلك الطيور ستموت طبعا، ولكن في البطن التالي يعني الموالي سنتعامل مع الأنثى معاملة خاصة. سنأخذ الأم والأب يعني الآباء وسنخضعهم لنظام غذائي خاص حتى نحارب، لأن الأم ولا الأب هما اللي كيعطوا هذاك الفيروس.
يجب أن ننظف جسمهم من هذا الفيروس، وذلك بمواد طبيعية كما قلت. وهذه المواد الطبيعية سنعطيكم الآن كيف تستعملونها. سنعطي للأبوين هذا الخليط الذي سأذكره الآن. في المساء نأخذ ماء معدني ونضع فيه ثوم مجروش، ونضع فيه كذلك قشور البصل، لا البصل، قشور البصل. فقشور البصل بينت الأبحاث على أنه أنجع وفعاليتها أكثر من البصل نفسه. قشور البصل نعم، ونضع في ذلك الماء ليلا الثوم مجروش وقشور البصل بالطبع بعد غسلها. وفي الصباح نأخذ ذلك المنقوع ونضيف إليه الكركم كما شرحت سابقا. نضيف إليه الكركم، مثلا كأس عصير، مقدار كأس عصير هو يكفي ل4 أو 5 طيور. ثم نضيف إليه الماء المحصل عليه من منقوع الثوم وقشور البصل. ثم نضيف إليه بعض قطرات الليمون الحامض، تقريبا نصف ليمونة، هذاك الكوب تقريبا نصف ليمونة برتقالة، ليمون حامض نصف، نعصرها عليه. ثم نعطيه للأبوين مدة 5 أيام متوالية. بعد ذلك نعطي 5 أيام فحم نباتي المنشط. يعني 5 أيام قشر البصل، منقوع قشر البصل والثوم مع الكركم مع الليمون الحامض. 5 أيام أخرى فحم نباتي منشط. ثم 5 أيام أخرى ماذا سنعطيهم؟ سنعطيهم لمن يتوفر على الطين الأخضر. الطين الأخضر سنعطيكم الآن صورة الطين الأخضر. يعطيه ماء الطين الأخضر مدة 5 أيام متوالية. ولمن لا يتوفر على الطين الأخضر نعطي خل تفاح مع الكركم، دائما نفس المقادير. كوب كركم ل4 أو 5 طيور، ونضع فيه 4 أو 5 قطرات من خل التفاح، يكفي مدة 5 أيام. هذا لمن لا يتوفر على الطين الأخضر. أما إذا كان الطين الأخضر فمن الأحسن. إخواني الكرام، هذا باختصار هو علاج النقطة السوداء. لأن هنا ماذا نعمل؟ نرفع مناعة الطائر ونطهر جهازه الهضمي وننظف الكبد، وهذا يعود بالنفع على الإناث. وعندما تبيض الأنثى مرة أخرى كونوا على يقين أن فراخها لن تصاب بالنقطة السوداء. أرجو إخواني الكرام أن أكون أضفت لمعلوماتكم إضافات مهمة وقيمة، ووقانا الله من هذا المرض الخبيث. وحتى لا أطيل عليكم سأقول لكم ليلة سعيدة وتبارك الله عليكم، وإلى اللقاء.